كل سنة طيبة يا ماما، ويا رب ربنا يخليكي لينا وتفضلي معانا دايما وما نتحرمش منك ابدا. انت بقى يعني ست الحبايب صغير. ايوه يلا ست الحبايب يا حبيبي، يا اغلى من روحي ودمي، يا حنينة وكلك طيبة، يا ربي خليك يا أمي، يا ربي خليك يا أمي، يا ست الحبايب يا حبيبة يا حبيبة وحبيبة. أحني قلبي في الدنيا قلبك انتي يا أمي، انتي يا أمي، وأغلى حب في الدنيا دي حبك يا أمي، حبك يا أمي، ربيتي أختي كبرت أخويا، تعيشي ليا انتي وأبويا، انتي يا أمي، انتي يا أمي، انتي يا أمي. وكل سنة طيبة، ربنا يخليك ليا يا رب ويطول لنا في عمرك. هذا حبيبي أحب كل شيء، عيني عليه مصغرة بس قلبي يرمش، أحب كل شيء وكلش أحبك، واتحدى واحد بالبشر مثلي حبك. وأنا لسه بتلقى الهدايا، يعني لسه هدية تليين حفيدتي ما جاتليش، لسه هايدي وسلمى، بس أنا واثقة ومتأكدة وضمنة الهدايا ما تقلقوش. بقول لكل أم كل سنة وانتي طيبة يا رب، وربنا ما يحرم أم من ضناها ولا يحرم ابن أو ابنة من مامتهم، لأن ده أدفى وأحن حضن في الدنيا. حد في الدنيا بيكون الأم، برجو من كل الناس اللي بيهملوا بعض الأوقات في حق أمهاتهم إن هم ياخدوا بالهم الموضوع ده. كل أمهاتنا كل سنة هم طيبين، وكل أمهاتنا ربنا يتوفاهم إن شاء الله، ربنا يرحمهم جميعا، ونقرأ لهم الفاتحة. ولكل الأمهات الموجودين في حياة أولادهم ربنا يديهم الصحة ويخليهم، وكل سنة هم طيبين، وإن شاء الله تتعاد عليهم كل سنة ويكونوا بصحة وخير وسلامة.